السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي، اليوم راح ندير لكم الكاوكاو مكرمل فيه الجلجلان، السمسم كما يقولوا له اصحاب المشرق، حنا نقولوا له الجلجلان مع الكاوكاو. الله الله، شوفوا نبداو على بركة الله. عندنا 150 غرام، 130 حتى 150 غرام تاع الجلجلان، نحمسوه شويه، نحمسوه هكا، ما تخلوش حتى يتنحرق، برك غير هكذاك، ونحوه حطوه في récipient وخلوه يبرد. ونشدوا المقله نديروا فيها 5 مغارف، انا درت فيها 5 مغارف تاع السكر، 5 مغارف تاع الماء. اللي انايا عندي السكر ناقصه، نقص الحلاوه، نتوما ديروا 6 مغارف، 7 مغارف تاع السكر وتاع الماء. غير يتحرحر هذاك السكر نرمو 250 غرام تاع الكاوكاو بعد ما نكونوا نفضناه من الغبرة ونحينا له كاش حبيبه رامجه، نحوها بجيه حبيباتي. ومن بعد نديروا هذاك الكاوكاو، قلت لكم نبداو نحركو، روحي وروحي يا الحمايمه، غير بالعقل، روحي ولي روحي ولي، ما تتقلقيش عليه مع الاول حتى تشوفي هذاك الكاوكاو شرب من الماء. كي يشرب من الماء كامل يبدا يبان لكم، يبدا يتعسل هذاك الماء، يبدا يولي شغل الثقيل حتى يشرب، قلت لكم حتى يشرب هذا الماء. الماء هذاك كاع يشربوا هذاك الكاوكاو. حبيباتي، صدقوني هذا الكاوكاو الله الله في شهر رمضان تحطيه لميمتك، الله الله، في السهريه ديري هذاك الكاوكاو في 10 دقائق ولا في 15 دقيقه، ربع ساعه، ديري لهم الله الله تبيسي الله الله تاع الكاوكاو بالجلجلان. والجلجلان على بالكم باللي calcium ومليح في رمضان، بما ان رمضان ما نشربوش، كاين بزاف اللي ما يشربوش الحليب في رمضان، نشربوا غير هذاك شوية تاع اللبن، كاين بزاف اللي ما يشربوش، مالا الجلجلان يعوض الكالسيوم للناس الكبار. مليح الكاوكاو، تعرفوا صدقوني كيفاش مقرقش. المهم نعاودوا نولوا الكاوكاو تاعنا. شوفوا نشف كاع هذاك الكاوكاو، يعاود يولي كاع سكر، يولي كاع مغلف بالسكر. شوفوا يولي كان بسكر. نتوما تما على بالي مع الاول تكون طريقه سهله، بصح مع الاخر شوية لازم ما تحطيش يدك كاع بالمغرفه. ونديروا المغرفه تاع ال inox، ما نديروش la spatule وما نديروش تاع الحطب parce que يلصق فيهم تاع الحديد. شوفوا غير روحوا تاع ال inox plutôt، روحوا ولو هكاك، شوفوا حتى تشوفوه كاع تعسل، هذاك السكر يولي كامل عسل مغلف فوق الكاوكاو. صدقوني طريقه ولا اروع. ديروا هكايا وشنو، ردوا بالكم غير تشوفوه كامل تعسل رموه carrément في هذاك الجلجلان باش يلصق، خاطش تمتم يبرد يعاود يجمد. alors تمتم فرغوه لداخل هذاك ال récipient تاع الجلجلان وخلطوا هكذا شغل نفضوا. دوك تشوفوا، تبعوني برك وتشوفوا. انا راني نحمس وراني بالعاني راني نهدر، راني نصمت عليكم في الهضرة باش تفهموني مليح مليح، و même temps باش ما نحي لكم حتى خطوه. كملوا كلش، تشوفوا كلش حتى الاخر. voilà، شوفوا كيما قلت لكم تجيبوه directement carrément لداخل هذاك الجلجلان، ترموا لداخل هذاك الكاوكاو هكذاك سخون ومعسل باش يلصق فيه كاع الجلجلان، تجي الحبة كاع مكوفريه بالجلجلان. الله يبارك، على بالك même دراري صغار اللي ما ياكلوش الجلجلان هاد العفايس مليح ليهم الكالسيوم، كي ياكلوا الكاوكاو هكذا كيصيبوه حلو يعجبهم ياكلوا الجلجلان فيه الكالسيوم. نتمنى ان شاء الله يا ربي راكم تتبعوا فيا خطوة بخطوه. شوفوا كيفاش انا قعدت نخبط فيه باش يتغلف كامل بهذاك الجلجلان، ونحطوه الله الله في سنيوه. حبيباتي بناتي، تفرحوا ماليكم، تجوا لهم هذيك بالسهر في السهريه، الله الله، تحطوا لهم هذاك ال plat تاع الجلجلان الكاوكاو، الله الله، وبريق تاع لاتاي، سهريه الله الله مع شوية قلب اللوز، شوية زلابيه. نتمنى يا ربي تجربوه وديروه ويجيكم ساهل، ورمضان كريم حبيباتي، والسلام عليكم.